والي صاحب الجلالة بإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد رئيس جهة الشرق، السيد رئيس جامعة محمد الأول، السيد رئيس المجلس الجهوي للحسابات، السادة النواب والمستشارون، السادة رؤساء المصالح وممثلو القطاعات الحكومية، السادة المنتخبون، السادة العمداء ورؤساء المؤسسات الجامعية، السادة الأساتذة المحترمون، السادة ممثلو المنابر الإعلامية، حضرات السيدات والسادة، كل باسمه وصفته. أود بداية أن أعلم لكم عن سعادتي بالمشاركة نيابة على السيد الوالي في انطلاق أشغال هذا اليوم الدراسي الذي يتناول موضوع أي دور للجامعة في تطوير الجهة، والذي يندرج في إطار مواكبة وملامسة مختلف التحديات المرتبطة بورش الجهوية المتقدمة، باعتبارها لحظة تاريخية هامة ستمكن من تعزيز الحكامة الترابية والممارسة الديمقراطية. ويعتبر تنظيم هذه التظاهرة بالمجمع الجامعي لنقل التكنولوجيات والخبرة بالقطب التكنولوجي إشارة قوية إلى ما هو منتظر منا جميعا من مجهودات وتعبئة لأجل خلق الدينامية اللازمة للاقتصاد الجهوي وتعزيز قدراته وتنافسيته. وإن الجهة كجماعة ترابية بما خولها الدستور الجديد للمملكة من مكانة متميزة ضمن الهندسة الترابية واختصاصات موسعة ومهمة، والجامعة باعتبارها قطبا معرفيا وعلميا وتكوينيا هما دعامتان أساسيتان للتنمية الجهوية. ومن ثم يتعين ربط وتثمين جسور التعاون بينهما بما فيه خير الجهة وتقدمها، وذلك من خلال استفادة الجهة من المؤهلات الفكرية والنخب والطاقات العلمية للجامعة وانفتاح الجامعة على محيطها. وهذا هو المبتغى من هذا اليوم الدراسي الذي يستحق القائمون عليه كل التشجيع والتنويه. حضرات السيدات والسادة، كما سبق أن ذكرت في مناسبة سابقة، لا أبالغ إن قلت إن جهة الشرق عرفت خطوات كبيرة لإرساء جهوية متقدمة منذ خطاب 18 مارس 2003 الذي أسس المبادرة الملكية سامية لتنمية الجهة، مكنتها من تحقيق طفرة تنموية كبرى جعلتها تتمركز كقطب تنافسي أساسي ببلادنا. وقد مكنت هذه المبادرة العميقة في فلسفتها وأهدافها من إرساء دعائم تنمية شاملة ومندمجة ومستدامة للجهة، مزجت بين ما هو اقتصادي واجتماعي وفلاحي وبيئي وثقافي ورياضي، وبنيات تحتية وخدمات للقرب ومشاريع همت مجالات مختلفة. وإننا لمدعوون جميعا للنهل من هذه المبادرة التي تعتبر مرجعية لا محيد عنها في التخطيط الاستراتيجي المجالي والتنمية الجهوية. حضرات السيدات والسادة، لا يمكن للجهوية أن تعرف النجاح المرجو إذا تشتتت الجهود ولم تتوحد اللغة ولم يكن ثمة تعاون متين بين الهيئات والمؤسسات القائمة على صعيد الجهة كل من موقعه وتخصصه. فالتنمية الجهوية ليست حكرا على جهة أو مؤسسة بعينها، وإنما هي مجال تلتقي وتتضافر فيه في إطاره جهود مختلف الفاعلين الترابيين، هدفها جميعا استثمار الطاقات والكفاءات والبنيات المؤسساتية في إطار من التشاور والتعاون والتماسك والتكامل. وإن هذا اللقاء له مناسبة لتعميق النقاش من أجل إيجاد الأرضية المناسبة والمداخل الممكنة للشراكة والتعاون المتبادل بين الجامعة والجهة، بهدف جعل الجامعة والبحث العلمي في خدمة الجهة والتنمية الجهوية. فالجامعة بما تنفرد به
من كفاءات وزخم معرفي وعلمي هي فاعل أساسي على الصعيد الجهوي ينبغي استثمار طاقاته ومؤهلاته للاستثمار الأمثل، خصوصا إذا تعلق الأمر بقطب جامعي له مكانة متميزة وحضور قوي كجامعة محمد الأول، بحكم توفرها على رصيد تاريخي ومؤسسات في مختلف التخصصات والشعب والتكوينات. ومن هذا المنطلق فإن الجامعة يتعين عليها أن تلعب دورها كاملا في هذا الشأن بحكم خبراتها ورأس مالها العلمي والمعرفي، وما هو منتظر منها من انخراط فعال في إنجاح ورش الجهوية المتقدمة من خلال تنمية قدرات الجهة والمقاولات وتدبير المشاريع ذات البعد الجهوي وإنتاج النخب والكفاءات المحلية ودعم التكوين وتأهيل الموارد البشرية وتعزيزه بتخصصات جديدة تلائم خصوصيات الجهة ومتطلبات المحيط السوسيو-مهني واحتضان المقاولات الصغيرة وإنجاز الدراسات الاستراتيجية والاستشرافية والمساهمة في رسم السياسات التنموية للجهة التي من شأنها تنوير صانع القرار الجهوي عبر آليات الذكاء الاقتصادي الترابي واليقظة الاستراتيجية المجالية والعمل على تحسين جاذبية المجال الجهوي وتقوية تنافسيته والاهتمام بمختلف التحديات التي تواجه الجهة، وهي ذات تشعبات وروافد مختلفة من بينها البيئة والأمن وتدبير المخاطر الحدودية والعدالة الاجتماعية والتدبير الحضري والاقتصاد غير المنظم إلى غير ذلك من المجالات. أما الجهة واعتبارا لما أنيط بها من مهام جديدة وما هو منتظر منها من نتائج عملها، فهي مدعوة لتعزيز دور الجامعة وحضورها الترابي من خلال توفير الوعاء المالي الضروري لتطوير بنياتها وتطوير أدائها ودعم مجالات عملها وتوجيهها أكثر نحو التنمية الجهوية واستثمار النبوغ الجامعي وجعله في خدمة التنمية المجالية. لذلك فإن المأمول والمرجو ونحن في بداية تفعيل ورش الجهوية المتقدمة هو خلق شراكة متينة وعميقة بين الجهة والجامعة، باعتبار أنه لا تنمية جهوية بدون انخراط مؤثر للجامعة وتعاون مستدام بينها وبين الجهة. ولا يسعني في الختام إلا أن أتمنى لأعمال هذا اليوم الدراسي الذي من المنتظر أن تتمخض عنه مجموعة من التوصيات العملية والفعالة تعود بالنفع على جهة الشرق كامل التوفيق والنجاح. وفقنا الله جميعا لما فيه خير بلادنا تحت القيادة الرشيدة لمولانا صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.